بحال في الخارج وانت كاين غير حداك وباقي ما دقتيش. كنهضر على البطيخ ديال البلاد، حيت هذا المنتوج مغربي مميز، ودابا راه كاين عند مرجان filière M. كيتم الجني ديالو باليد وفي مرحلة مثاليه باش يكون 100% طايب بجوده عالية وحلو وبنين، واهم حاجة جاي من مراكش، يعني 100% مغربي ومعروف منين جاي وشكون خدام عليه. كنتبعوه من الفيرما حتى لبين يديكم، وكنقدموه لكم في انواع مختلفة: بطيخ سويهله، بطيخ صفر، وبطيخ اناناس. ومن غير هادشي البطيخ عنده بزاف ديال الفوائد ليك، فيه اكثر من 90% ديال الماء، كي hydrater la peau مزيان، بزاف ديال الفيتامينات، ومزيان حتى الصحة ديال العينين، السعرات الحرارية قلال، وكيسهل الهضم، بلا نصحى بالريجيم وبلا انت في هاد الصهد. ايوا شنو كتسنى؟ راه هذه هي وقته، من دابا حتى لشهر 8، موجود في جميع متاجر مرجان وحتى في l'application. ونزيدك، فاش كتشري بطيخ filière M كتستافد من 10% cashback في بطاقتك مرجان. ايوا الا فايت لك جربتي هذا المنتوج، ما تنساش تخلي لنا الراي ديالك في التعاليق، ومرحبا بكم عند مرجان.